غنشوفوا واحد التيوريم مهم مزيان بزاف كيقول لك الا كان جي ان جروب مونوجين عندنا جوج حالات. الا كان جي اي انفيني كنيدونتيفيو جي مع زد، والا كان لوردر ديال جي اي فيني جي اي ان جروب سيكليك دونك كيتيدونتيفيا مع زد ان. غادي نديمونطريو البروميي ريزولطا. عندنا سوا جي ان جروب مونوجين سي جي اي انفيني الوغ جي كيتيدونتيفيا مع زد. باش نيدونتيفيو باش نقولوا جي ايزومورف افيك زد خاصنا نلقاو واحد لومومورفيزم بيجيكتيف، خاصنا نلقاو واحد لي زومورفيزم. شنو كتعني هذه جي ايزومورف ا زد؟ سيتادير جي اي اون كوبي دو زد، ولكن غير بوغ لي بروبريتي دو جروب، تتكون كوبي ديالو بحالو بحال زد في الخدمه. شنو قلنا؟ سوا جي ان جروب مونوجين سيتادير جي اي انجوندري بار ان سول اليمون. شنو هو السو جروب انجوندري بار ا؟ هو ا كا افيك ا كا ابارتيان زد. انا في الحاله ديال جي اي انفيني، جي اي انفيني سيتادير لوردر ديال ا اي انفيني. L'ordre ديال A est infini, par définition, on voit quel que soit K appartient à Z étoile, AK est différent de l'élément neutre. D'abord, هو السول اونتي اللي عطينا هنايا ليليمون نوتر هو زيرو، ولكن زيرو راه ما داخلش هنايا. لومومورفيزم اللي غنختار هو من زد لجي. هنا زد راه بوغ لاديسيون. Pour chaque cas, j'associe AK. اللي هو هذا. هادي راه باينه راه سيرجيكتيف. راه بار كونستركسيون. واخا كاين اللي ما تيبغيش هاد بار كونستركسيون ما كتعجبوش، ولكن راه محطوطه بار كونستركسيون. راه بوغ شاك كا راه كاين AK. يعني كل AK راه عندها واحد الكا. نبين بعدا بان F est un homomorphisme. Donc quel que soit K et H appartient à Z, عندنا F ديال K plus H لأن هنايا راه est un groupe pour l'addition هي A K plus H اللي هي A K fois AH اللي هي F de K fois F de H. Donc F est un homomorphisme. دابا لقيناه بان سوبجيكتيف، ولكن خصنا لانجيكسيون باش خصنا نبينو بان انجيكتيف pour pouvoir dire que c'est un isomorphisme. باش نبينو بان اف اي انجيكتيف خصنا نبينو بان الكار اي ريدوي على ليليمون نوتر. غناخد سوا اكس ابارتيان الكار، انايا غادي نبين بان اف اي انجيكتيف. اكس ابارتيان الكار دونك اف دو اكس ايغال donc AK égale à E. AK égale à E, donc N divise K. لا سمحوا لي، هنايا AK égale à l'élément neutre. شوفوا حنايا شنو درنا. quel que soit K appartient à Z étoile, AK est différent de E, l'élément neutre. يعني شنو هو الكا الوحيد اللي تيعطيني ليليمون نوتر راه هو الزيرو. دونك اوتوماتيكمون هادي كتعطيني بان كا ايكال زيرو. دونك الكار اي انكلو دون زيرو. اتونسيون راه عندنا غير لانكلوزيون، راه ما كايناش ليغاليتي، ولكن لانكلوزيون الاخرى شنو غادي تعطيها لينا؟ الكونسيكونس دو لومومورفيزم. شنو هي الكونسيكونس ديال لومومورفيزم؟ هي اف دو او ايكال ا او بريم. اللومومورفيزم تيترانسفورمي زيرو ديال زد لزيرو ديال جي. دونك زيرو est inclus dans le cas. ومن هو عندنا هنايا ليغاليتي لو كار اي ريدوي على ليليمون نوتر دونك اف اي انجيكتيف. عقلوا مزيان على هاد القضيه هادي. الكونسيكونس ديال لومومورفيزم تيترانسفورمي زد زيرو لزد جي. l'élément neutre ديال هذا كيصيفطو لنا. دونك اف اي انجيكتيف. لقينا انجيكتيف و سورجيكتيف.
هاد القضيه هادي شوفوا ديال اكا ايكال هادي امبليك راه جات من هنا شوف لان كيلكو سوا كا بارتيان زد ايطوال اكا ايكال effet injectif plus surjectif donc effet bijectif. Ouais, là, F est un homomorphisme, donc F est un isomorphisme. Donc, je peux identifier Z mais G. Alors, G mais Z. Donc, G est une copie de Z pour les propriétés de groupe. دابا ندوزو للثانية قال لك سوا إلا كان جي ان جروب سيكليك راه كنيدونتيفيوه مع زد ان. جي سيكليك d'ordre n. J'ai engendré par A. هنايا ليزومورفيزم اللي غادي نحط راه نفس ستركتور. هنايا غناخد لا كلاس ديكيفالونس ديال زد ان. هنايا غادي ناخد كا لا كلاس وغادي نحط هنايا اكا. بعدا هاد لابليكاسيون خصني نبينها بان اون ابليكاسيون اي بيان ديفيني، ماشي غنحطها نقول خصنا نبينوها بانها بيان ديفيني. غادي ناخذ دو زيليمون هنايا سون ايكال ونبين بان لي زيماج ديالهم سون ايكال، سوا K et H appartiennent à Zn. عندي K égale à H. هذا implique بأن N divise K moins H, c'est-à-dire K moins H égale à S fois N avec S appartient à Z. Donc A la puissance K moins H هي A غنعوضها وهادي راه هي E. دابا هنايا غادي نضرب في AH من هنا و AH من هنا، غادي نلقى بأن AK إيكال AH. دونك هنايا خدينا دو زيليمون إيكو لقينا لي زيماج ديالهم سون إيكال هنايا. دونك لابليكاسيون إي بيان ديفيني. هنايا هاد القضية شوفو راه لوردر ديال AN راه هو ليليمون نوتر، لأن هنايا راني في الجروب سيكليك كتفكرو داكشي اللي كنا شفنا من شحال هادي. دابا خصني نبين بان هذا ايتان نيزومورفيزم، نفس القضيه نفس داكشي اللي كنا شفنا قبيلاش. نبينوه بان مورفيزم وموراها نبينوه بان انجيكتيف. باش نبينو ايتان مورفيزم غناخد دو كلاس هنايا ك اي اش ابارتيان زد ان. عندي اف ديال لا كلاس ديال ك بلس لا كلاس ديال اش هي اف ديال K plus H اللي هي AK fois AH donc F est un morphisme. وهذا راه سوبجيكتيف راه par construction. هذا محطوط سوبجيكتيف. دابا بقات لي خصني نبينو انجيكتيف. هاد اف سوبجيكتيف بلا ما تقول بار كونستركسيون نقول لهم كيلكو سوا ان اليمون هنايا راه كاين عنده واحد الكا تيلكو كاين اللي ما تيبغيش ديك القضيه ديال بار كونستركسيون. دابا خصني نبين بان اف انجيكتيف. غادي نبين بان الكار اي ريدوي لا كلاس ديال زيرو. غادي ناخذ سوا اكس ابارتيان الكار دونك لا كلاس ديال كا ايكال زيرو دونك اف ديال باردون هنايا نعوض اكا ايكال زيرو. ولكن خصكم تعقلوا بان لوردر ديال ا هو ان دونك ان ديفيز كا. هادي راه كنت درتها في واحد البروبوزيسيون شحال هادي في دوك لي فيديو اللي قبل. دونك ان ديفيز كا
وهذه دونك كتعني بان ك ايكال ا 0. دونك الكير كيساوي 0 est réduit à l'élément neutre ديال Zn. Donc f est injectif ou surjectif au morphisme, donc est un isomorphisme. هنايا بينا morphisme, هنايا f est surjectif, f est injectif, le carré est inclus dans la classe 0 و الكونسيكونس ديال l'homomorphisme كتصيفط l'élément neutre ديال هذا كتصيفطو هنايا. دونك راه عندي ليغاليتي. دونك f est un isomorphisme يعني G est isomorphe à Zn. وهذه عافاكم عقلوا عليها، راه ملي كنقولوا G isomorphe لواحد الجروب G est isomorphe à Zn, donc G est une copie de Zn pour les propriétés du groupe. هذه هي شنو كتعني G est isomorphe à Zn. دابا نشوفوا واحد لابليكاسيون غادي نكملوا على داك ليكزرسيس ديال يو 16 نجبدوا لي سو جروب وغادي نشوفوا كيفاش كنبقاو نجبدوا لي ايزومورفيزم.